السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل سنة وانتم طيبين، خلاص بقينا في العشرة الأواخر من ذو الحجة. كل سنة وانتم طيبين، ربنا يعود عليكم الأيام بخير. تاني تنظيفات العيد عملت معاكم في القناة هنا قريب من كام يوم كده تنظيفات لغرفة المعيشة، تنظيفة كاملة لغرفة المعيشة، خلصتها كلها وباقي على فرش العيد على طول. النهاردة بقى هعمل معاكم تنظيفات المطبخ، هعملها بقى كده روتين كده جامد جدا جميل. تنظيفة عميقة كده للمطبخ. هبتدي الرفوف بتاعة المطبخ من فوق. انتوا طبعا في اول الفيديو شفتوا المطبخ كان عامل ازاي، وريتكم الرفوف كلها من جوه عاملة ازاي، فانتوا بقى هتشوفوها قبل وبعد. فان شاء الله كده روتين يعجبكم ويبقى خفيف عليكم ان شاء الله. بس ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك عشان يوصل لكم كل جديد انا بعمله. وما تنسونيش في الدعاء ان شاء الله. هبتدي بقى كده معاكم. في اول حاجة هعملها الرفوف اللي فوق. انا بقى شلت الضرفة دي بتاعت الاطباق الصيني، شلتها وهقول لكم بقى على المفرش اللي انا حطاه ده. حطاه ليه كده؟ انا بحطه عشان اما باجي احط الاطباق اللي انا بوقفها دي من غير المفرش ده بتقع وتتكسر. حتى بصوا الطبق اللي انا لسه حطاه دلوقتي اتكسر مني. فانا بقى ايه، المفرش ده مش مفرش اللي هو ده بيتباع كده عند بتوع المستلزمات بتاعه الادوات المنزليه. فما بيتحط كده تحت الاطباق اللي هي بتبقى واقفه بيمسك الطبق وما بيقعش ولا اي حاجه خالص، وبيبقى ثابت. والحامل اللي انا حاطه عليه الاطباق بطريقه ورا بعض ده جميل جدا وبيخلي منظر الضرفه حلو قوي، غير ما بتبقى الاطباق كلها على بعضها، فبيبقى المنظر العام بيبقى جميل جدا. وطبعا بقى الكوبايات اللي هي الازاز دي الكوبايات دي اللي هي استخدامي انا في المطبخ، غير الكوبايات بتاعه النيش. يعني بيبقى فيه كوبايات للنيش انا حطاها في النيش، ده بيبقى لما بيكون عندي ضيوف او انا بعمل مثلا عصير كده، يعني بعمل كده مره افرح الولاد كده اطلع الكوبايات من النيش فبستخدمهم. يعني انا كوبايات النيش والصيني بتاع النيش كله بستخدمه، بس كده ايه كل فتره كده عشان ايه يبقى ليه رونقه وليه بيبقى ليه فرحه للولاد اما بحط لهم الاكل او المشروب اللي انا بعمله في كوبايات النيش. وطبعا العين بتشوف قبل البق، يعني مش عارفه بيقولوها ايه، يعني هي حاجه زي كده. يعني اهم حاجه ان انت تشوفي الحاجه حلوه قبل ما انت تاكليها. بس كده. والتاني بقى رف انا هعمله دلوقتي. انا خلصت كده الضرفه اللي هي بتاعه الازاز. انا طبعا كنت عامله الروتين بتاع تنظيفه المطبخ العميقه دي، كنت عاملاه في تنظيفات العيد الصغير. فكانت طبعا كل حاجه نظيفه من جوه، يا مدوب بس ايه اشيل بس كده الحاجات اللي بتقع اللي هي خفيفه، يعني مش يعني المطبخ مش متبهدل، نظيف من جوه. بس بقى طبعا العيد ما يجيش الا لما الواحد ينظف التنظيفه التمام. بس كده. لو وصلت لحد هنا ما تنسيش اللايك عشان الفيديو يترفع لاكبر عدد الناس تشوف. رجاء ان اعملي لي لايك. ولو عجبتك قناتي اعملي لي اشتراك عشان يوصلك كل جديد، بس تعملي تفعيل الجرس عشان اي فيديو انا بعمله يعني يوصلك. طبعا الرف ده انا بحط فيه الشفاشق كلها اللي هي بتاعه العصاير. وطبعا الترمس اللي هو ابو حنفيه ده كنت بحط فيه ميه، بس للاسف مش عارفه الحنفيه بتاعته بتخر، مش عارفه، انا مستخسره ارميه، قلت يمكن الاقي له حل. طبعا بقى الرف اللي فوق ده بتاعه الخلاطات وال البتاع ده الخلاط، يعني الخلاط بتاع الطماطم وكده ومضرب البيض. وطبعا الجزء الخلاط اللي جوه ده بايظ، عاوزه اوديه للراجل يصلحه. هو سليم بس الكبه بس هي اللي بايظه. وراه نضيف، يعني انا ما بجرهوش ولا بستخدمه الا كل فين وفين.
اما اللي قدام بقى طبعا استهلاكي فيهم كتير، فانا بقى ايه شلت مكانهم كده ونضفتهم. وطبعا انا بنضف بايه بقى؟ بنضف بالديتول بتاعي اللي انا بحب استخدمه في كل حاجة، والصابون السائل. وطبعا بما ان انا منضفة المطبخ قريب في العيد الصغير، فانا مش محتاجة ان انا بقى اعمل بقى ايه صابون وكده. هو يعني ايه مدوب بحتة كده او بفوطة مبلولة من الصابون والديتول اللي انا عاملاه، بتمسح بس كده وتعطر لي المطبخ من جوه ومن بره. بس كده. طبعا بقى انا نفسي ان انا اغير لون المطبخ. بس ان شاء الله يا مسهل يا رب، يمكن يجي في يوم من الايام كده اجيب ستيكر ولا اي حاجة. انا طبعا مش هغيره لان مطبخي حلو ما شاء الله. والحاجة اللي بيبقى البني ادم يعني الواحد ما بيبقى عنده حاجة ما بيعرفش يغيرها او ما بيعرفش يجيب زيها تاني. كل حاجة انتوا عارفين بقت مولعة نار ازاي، وبقت كل حاجة بقت غالية ازاي. فيعني اللي عنده حاجة دلوقتي يعني يا ريت يحافظ عليها، يحافظ عليها لاني مش هيعرف يكررها تاني ولا هيعرف يجيب زيها تاني. ولو جبتي زيها ما بتبقاش حتى يعني غير ان انت بتجيبيها غالية، ما بتبقاش نفس الخامة ولا نفس الجودة اللي انت جبتيها قبل كده. يعني الاكل نفسه غلي وما بقاش نفس الطعم بتاع زمان، وما بقاش نفس القيمة الغذائية بتاعت زمان. كل حاجة دلوقتي بقت مغشوشة، وكل حاجة دلوقتي ما بقاش فيها القيمة الغذائية اللي تقدر تديها لك يعني. اما بقى غير الغلا يعني، فانت بقى لو عندك اي حاجة مطبخ انتريه اي حاجة ما بتعرفيش تعوضيه تاني. حتى الملايات اللي هي بتاعت زمان غير بتاعت دلوقتي، كلها بتبقى داخله بليستر فيها. اما بصوا البتاع ده دي يعني قطاعه بتاعت التورت. اما باجي اعمل سبونج كيك انا بعمل تورت حلوه قوي، ان شاء الله بعمل لكم قريب باذن الله تورتايه كده في القناه هنا يعني. دي بقطع بيها بقسم بيها الديسكات بتاعت التورته، فبتسويها لي يعني. والجزء اللي فوق ده العلبة اللي انا حطاها السودا دي والرف كله دي حاجات اللي هي مخصصة للحلويات بتاعتي. الحاجات التورت، القطاعات، السكاكين، الاسباتيولا اللي هي بتاعت اللي هي بتجلسي بيها التورت. كل ده انا عم مخصصه الرف اللي فوق ده كله للحاجات اللي هي بتاعت التورت، بتاعت المعدات بتاعت الجاتو والتورت اللي انا بعملهم. بس كده خلصت بقى الرف اللي فوق. هبتدي بقى ضرفة الخزين دي بقى ضرفة يعني. بصوا بقى ايه الفترة اللي فاتت اهملتها شوية، يعني للأسف اهملتها شوية لاني فترة الامتحانات فكنت بقى ايه اجي اعمل الاكل بسرعة اروح حاطة كيس دقيق، كيس سكر، اي حاجة، التوابل، اي حاجة، فبحطهم بقى ايه كده يعني بطريقة عشوائية مش منظمة. فبقى همسكها بقى كده، والرفين دول الضرفة دي من غير الرف اللي في النص ده. فانا جبت خشبة وحطيت البرطمانات اللي هي حاطة فيها الفول دي، مليتها فول وعملها زي ايه رجول كده عشان تشيل الحامل او الرف بتاع اللي انا حطاه التاني ده يعني ابتكار يعني. بس كده. وكده بقى نظمت الرف اللي فوق، انا عملته مع نفسي كده. وادي الرف اللي هو بقى بتاع الزيت والسمنة والحاجات دي هشيله بقى واغسله بقى وادعكه دعكة حلوة، مع ان انا كنت عاملاه على العيد الصغير. وبحط مفرش وبحط حاجات يعني كده، ما بحطش ازازة الزيت على الرف كده مباشرة. بحط اي حاجة يعني زي ما انتوا هتشوفوني دلوقتي انا بحط ازاز الزيت ازاي. بس برضو يعني الارضية بتاعت الضرفة برضو مزيتة برضو. فيعني ايه مهما ان انت تحترسي وتأمني نفسك من دهون الزيت اللي بتيجي في الظرف والحاجات دي، لازم هتجيلك. فانا بقى كده بظبطها وبدعكها. والستيكر برضو ايه بعمل كده من تحته شوية لان في حتة كده مقطوعة، فانا خايفة برضو ايه تحوي يعني حاجات مش نظيفة، فبعملها. ودي بقى الاكياس دي بتاعت البن، طبعا ما فيش اي بيت الا لما بيجيب اكياس البن دي، فانا بجمعها وبستخدمها. بروح
واروح بقى حطها زي مفرش كده في قلب العلبه دي. علبه دي بتاعت بيض بس انا ما بستخدمهاش، فقلت بقى احط فيها كده ايه تبقى زي منظم للزيت. وادي بقى كده خلصت الجزء اللي فوق كله. انا بصوا يا بنات انا هعمل لكم المطبخ على يعني مرتين، فيديو ده والفيديو التاني الجزء التاني بقى. بصوا انا بقول لكم هنا ايه، بصوا دي ماسكه وبزقها بايدي كده ما بتقعش. اما لو المفرش ده مش موجود هتلاقيها ايه، اول ما احطها تلاقيها تتزحلق وتقع، لان الرف ناعم جدا فبيزحلق ايه الحاجات دي اللي هي بتبقى الاطباق والحاجات دي. وادي الرف بعد ما خلصته كده ونظمته جميل جدا، نظافه حلوه قوي يا بنات. ربنا يديمها علينا نعمه الصحه والستر وراحه البال، ويبقى بيتنا كده عمران بالخير يا رب، وان احنا نقدر نبتكر ونوضب. وفرحه العيد دي بتبقى فرحه جميله جدا، بتبقى فرحه حلوه جدا للتنظيفات والترتيبات والتنظيمات. ولو جايبه حاجه جديده بصوا بقى المنظر بعد ما فضيت كل الجزء اللي فوق ده ورتبت فوق. بصوا بقى المنظر الرخامه بقت عامله ازاي، حاجه بقت صعبه جدا. فهمسكها بقى كده معاكم، هشيل بقى الحاجات اللي ملهاش لازمه هتترمي، والكراتين دي بشيلها عشان بعمل بيها ابتكارات وحاجات فنيه يعني بستخدمها. انا بستخدمها يعني ببقى محتاجاها ما برضاش ارميها. وانا العلبه دي كان عندي البرطمان ده مليان بلح من ايام رمضان، بس للاسف جيت احط شويه الباقيين اللي في العلبه التانية دي لقيت البرطمان الكبير كله مسوس، فطبعا رميته ما رضيتش بقى خلاص بقى يعني استعوضت ربنا فيه. والباقي ده حلو نضيف هحطه بقى ايه هشيله في الضرفه، لان انا ساعات بصوم اثنين وخميس فبحتاج ان انا اعمل لبن بلح باللبن. بحب يعني اكل بلح باللبن، ساعات الواحد بيبقى مهبط ساعات كتير بيجي لي هبوط كده، فبحب ان انا اخد البلح، والبلح فيه قيمه غذائيه وجميله جدا. فبحب يعني البلح الناشف ده بيبقى حلو، يعني هو مش ناشف قوي بيبقى يعني طري شويه يعني. بس كده وبس كده همسك بقى الرخامة. منظر الاستيكر بقى جميل جدا جدا، مخلي منظر الرخامة حلو قوي لدرجة ببقى زعلانة ما بلاقي فيه خدش، لان هو نوعه مش قد كده برضو، هو رخيص وخامته مش قوية يعني، مش زي اللي هو استيكر بتاع السيارات اللي انا قلت لكم عليه قبل كده. فبقى يعني هياخد فترته كده، وقلت بقى ايه يمكن ابقى اغيره بقى يعني بعد فترة كده شوية يعني، بس يعني مستخسرة ان انا اشيله بصراحة يعني. وهي دي بس كده خلصت الحمد لله، المطبخ خلص الحمد لله تم على خير. ويا بنات الفيديو ده انا عاملة الجزء اللي هو بتاع الرفوف اللي فوق كلها نظفتها عملتها، بس ما عدا بقى الجزء اللي تحت اللي هي الادراج، والجزء اللي تحت والجزء اللي انتوا شايفينه بتاع التوابل ده كله بصوا منظره عامل ازاي. ان شاء الله بكرة هعمل بقى الفيديو بتاعه والبوتاجاز، وهعمل الشباك بتاع المطبخ، ويبقى كده خلصت المطبخ. يعني النهاردة فيديو، وان شاء الله يبقى المطبخ على فيديوهين ان شاء الله. فاستنوا بقى الفيديو اللي جاي تنظيفات الجزء اللي تحت والبوتاجاز والشباك المطبخ والتلاجة بإذن الله. بس كده خلصت كده الحمد لله على خير. والجزء اللي فوق انا بصراحة فضلت سهرانة فيه لحد بعد الفجر، يعني انا ابتديت بيه في الساعة 1 لا الساعة كانت الساعة 2 ما جاليش نوم، فقلت بقى كده اتنشط وابتدي بقى اعمل فيه. ودي بقى بعد ما خلصت كده كنت عاملة كيكة قبلها بيوم بسيسة، مش كيكة بسيسة، وكانت طعمها جميل جدا. وعملت معاها بقى ايه شاي قهوة بلبن وكلتها. بس كده، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامة. ما تنسوش اللايك والاشتراك يا بنات. مع السلامة.